السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض الكشري المصري، هنعمله بطريقة جميلة قوي. هنحاول نعمله بطريقة مختصرة جدا وما ياخدش وقت طويل معاكي، هتعمليه على طول من غير تعب. واهم حاجة انه يكون طعمه مميز جدا، سواء اذا كانت الشطة او الدقة او الصلصة، هيطلع معاكي زي بتاع المحلات بالظبط واحسن واطعم كتير. اول حاجة نمشي بالخطوات اللي انا هقول عليها علشان ما ياخدش معاكي وقت على طول. اهم حاجه ما تنسينيش في اللايك والاشتراك في القناه. يلا بينا نبدا ونسمي الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه معانا هنسلق معانا المكرونه، اي مكرونه انت بتحبيها. انا استخدمت هنا معايا واحد مكرونه سباكيتي، واحد مكرونه من الصغيره. هحط اول حاجه ميه معايا على النار، انزل بقى على طول بمعلقه من الملح ومعلقتين من الزيت وعود من القرفه الخشب، بتدي طعم حلو قوي للمكرونه وبتخلي له طعم مميز جدا. اول ما الميه تغلي معانا ونشم ريحه القرفه الحلوه، نحط معايا على طول المكرونه، بنكبها على طول. اول ما المكرونه بتغلي معانا بنهدي عليها البوتاجاز، بنسيبها تستوي حوالي لنسبه 90%. بعد كده بنصفيها ونغسلها ونحط عليها على طول معلقتين من الزيت ونسيبها على جنب. بعد كده بنجيب العدس بنغسله ونحط عليه الميه ونسيبه يستوي. اول ما بيستوي بنشيله ونصفيه ونسيبه برده على جنب. بعد كده نعمل معانا الرز على طول. بنجيب حله بنحط فيها شويه من الزيت، بعد كده بننزل عليها بالشعريه وايدك على طول فيها بالتقليب عشان تبقى كلها واخده لون واحد. بعد كده بنجيب الرز بنكون غاسلينه ونحط عليه القعد، بنكبه على طول عليها ونحط القعد بتاعه على طول، ونحط الملح وعود طبعا من القرفه الخشب، بتدي طعم حلو جدا للرز بالشعريه. اول ما الرز بيغلي معاكي بنهدي عليه على طول النار ونسيبه يتم سواه. بعد كده بنكشف الغطا ونسيبه يتهوى شويه. بعد كده بنجيب معانا حله على البوتاجاز، نحط فيها شويه من الزيت، ننزل عليها بمعلقه من الثوم البودر ومعلقه من البصل البودر، نديلهم تقليبه حلوه قوي كده، بيدي طعم مميز جدا للصلصه. نكون ضاربين معانا صلصه الطماطم ونكبينها على طول، ننزل عليها على طول بمعلقه كبيره من البابريكا، بتدي طعم مميز جدا برضو للصلصه. منزل على طول بمعلقه من الملح ومعلقه من السكر، واديلها تقليبه حلوه كده لحد ما تتسبك خالص معاك. بعد كده بنعمل معانا الدقه بتاعه الكشري، بتدي طعم طبعا حلو جدا للكشري. اول حاجه حطينا معانا كوبايتين من الميه، نحط عليهم نص كوبايه من الخل، بنحط على طول كزبره، كمون، بهارات الفراخ، ملح، توم بودر وبصل بودر ومعلقه كبيره من البابريكا، بتدي طعم جدا حلو برده مميز، وفصين من التوم بندقهم ونحطه شويه من الزيت وبنسيبها تغلي. بعد كده بنعمل معانا الشطه، بنجيب شطه حمراء، دي انا كنت مخزناها عندي في قلب الفريزر، ضربتها طبعا في قلب الكبه، نزلت على طول بمعلقتين من الزيت ونزلت على طول بالشطه ديت فيها على طول، ونزلت بمعلقه كبيره من الشطه برده الناشفه، ادت لها تقليبه حلوه كده في قلب الزيت. بعد كده نزلت بمعلقه كبيره من البابريكا وقلبتهم برده مع بعض في الزيت. بعد كده نزلت معايا معلقتين من الصلصه وشويه ميه وشويه ملح، وسبتها تاخد غلوه خفيفه كده، تدي طعم مميز جدا. اخر حاجه معاكي البصل، هنعمله مقرمش جدا ورد الكشري. يفضل معاكي طبعا البصل الابيض عشان لونه بيفضل معاكي زي ما هو ما بيغيرش، بس اللي كان عندي بصل احمر قطعته معاكي شرايح او حلقان كده الشكل اللي انت بتحبيه. نزلت عليه بشويه من الدقيق وشويه من النشا ومعلقه صغيره من الملح، واديته تقليبه حلوه قوي كده. نزلنا على طول في قلب الزيت لحد ما ياخد معاكي اللون الذهبي، وطلعيه على طول، وكده جاهز معاكي ورد الكشري. كده خلاص المكونات كلها جاهزه معاكي. قدمي بقى الكشري بالشكل اللي انت بتحبيه. اتمنى ان الفيديو بتاعي يكون عجبك، تكون وصفه النهارده كانت خفيفه عليكم. كده خلاص فيديو النهارده خلص، بس اهم حاجه ما تنسينيش في الاشتراك واللايك في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.